معنا دكتورة ضحى بدها تحكي لنا أكثر عن سنور 3. اوكي، هلا هذا جهاز سنور 3 اللي هو للتنفس الفموي وللشخير، اللي هي لانقطاع التنفس اثناء النوم. هلا السيشن عندنا بتكون تقريبا ثلث ساعة ل 25 دقيقة. هو عبارة عن ليزر، ابدا مش مؤذي، ما بده بنج، ما فيه وجع، بس فيه شوية حرارة الواحد بحس خلال السيشن. هلا نحن سقف الحلق بنقسمه لقسمين. القسم الاول اللي هو القسم اللي بيكون عظمي، القسم الامامي، والقسم الخلفي اللي هو النسيجي. نحن بنشتغل على القسم النسيجي. القسم النسيجي منقسم لاربع اقسام، كل قسم بيكون عليه 5 دقائق من الجهاز الليزر، و5 دقائق تقريبا حسب الحاله، ممكن دقيقتين 3 5 على الامام. هلا كل هذا ايش بيعمل حراره على هاي المنطقه، بخلي الكولاجين الموجود بهاي المنطقة يتدمر ويتهدم، بس على طبعا مستوى خلوي، مش اشي الواحد بحس فيه، مش اشي الواحد بشعر فيه ابدا. هلا بيتدمر، بصير ينبنى بمنطقة اعلى خلال 28 يوم. هلا نحن بنعمل تقريبا من 3 ل 4 جلسات، كل جلسة بيكون بينها وبين الثانية 28 يوم، لأنه الكولاجين بده 28 يوم لحتى يرجع يبني بمنطقة أعلى. هلا كل ما يبني بمنطقة أعلى بينفتح مجرى التنفس، هذا الشيء بيساعد على الواحد إنه يتنفس بطريقة أحسن، ينام بطريقة أحسن، يقل الشهية. تمام؟ هلا طبعا في النظارات الخاصة اللي هي نظارات للليزر، لأنه هو أشعة ليزر بالنهاية للحماية. ومثل ما حكينا هي السيشن ابدا مش مؤذيه، ما فيها الم، ما بتحتاج لبنج. الواحد ببلش يحس بالتحسن، خلينا نحكي باخر الجلسه الاولى، يعني باخر الشهر، يعني نحن عملنا باول الشهر، باخر الشهر، ومع الجلسه الثانيه والثالثه، مش من اول جلسه الواحد بحس، لانه بيكون لسه الكولاجين بده يتدمر وبده ينبنى مكانه كولاجين جديد بمكان ثاني. تمام. اوكي، انا كمان شوي وبنعمل لقطات.